قصيدة صوت صفير البلبل. للقصيدة دي قصة طريفة جدا، وهي إن كان الخليفة العباسي أبا جعفر المنصور كان عنده موهبة الحفظ من أول مرة، يعني يسمع الحاجة مرة واحدة بس يحفظها، وكان يملك غلام وجارية. كان الغلام يحفظ القصيدة من تاني مرة والجارية تحفظها من ثالث مرة. فعمل مسابقة بين الشعراء إن اللي هيجيب قصيدة من تأليفه ومن نظمه ما حدش سمع بيها قبل كده والخليفة ما سمعش بيها قبل كده هيديله وزن الحاجة اللي كتب عليها القصيدة ذهب. وبدأ الشعراء يتسابقوا في نظم الشعر، وكل شاعر يروح للخليفة يلقي عليه القصيدة، يقول الخليفة لا ده أنا عارفها وحافظها، فيبدأ يقولها تاني. فكده الغلام سمع القصيدة مرتين، فينده للغلام من وراء الستارة يقول له قول القصيدة، فيقولها. كده الجارية سمعتها 3 مرات، فينده للجارية تقول كمان القصيدة، علشان يأكد للشاعر إن فعلا القصيدة ديت مش من تأليفه، وإن في ناس كتير عارفاها، وإن هو مش أول مرة تتقال. فبدأ الشعراء يحسوا بخيبة أمل إن كل مجهودهم بيروح على الفاضي. فعد عليهم الأصمعي فلقاهم كده فحكوا له فقال لهم إن في الأمر مكر وحيلة. فالأصمعي أعد قصيدة منوعة الكلمات وغريبة المعاني، ولبس لبس الأعراب وتنكر لأن الخليفة كان عارفه، ودخل على الخليفة وقال له إن لدي قصيدة أود أن ألقيها عليك ولا أعتقد أنك سمعتها من قبل. فقال له الأمير هات ما عندك. فبدأ الأصمعي يلقي عليه قصيدة صوت صفير البلبل. صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر مع زهر لحظ المقل، وأنت يا سيد لي وسيدي وموللي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل. فقال لا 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 وقد غدا مهرولي، والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي يا ويلني. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسلل، شممتها بأنف أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي، والطبل طبطب لي، طبطب لي، والسقف سقسق لي، والرقص قد طاب إلي، شوى وشاهش على ورق سفرجلي، وغرد القمر يصيح ملل في ملل، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على 3 كمشية العرنجيل، والناس ترجم جمالي في السوق بالقلقلال، والكل كعكع خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نضبت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. فبعد أن انتهى الأصمعي من إلقاء القصيدة تجول الخليفة في أنحاء عقله فلم يجد منها حرفا، فنده على الغلام ثم الجارية فلم يحفظاها. فقال مستشاره هذا والله الأصمعي. فقال له الخليفة اكشف عن لثامك، فوجده الأصمعي. فقال أهكذا تفعل بأمير المؤمنين؟ قال هات ما كتبت عليه القصيدة لأعطيك وزنه ذهبا. فقال ورثت عمود رخام عن أبي، نقشت عليه القصيدة نقشا وهو على ظهر الناقة، لا يحمله إلا 4 من الجنود.